كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. اللهم زد فزد. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله الله. منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بارك الله. اللهم زد فزد. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. صدق الله